Alors, mes chères étudiantes, aujourd'hui, je vous fais cette vidéo pour pouvoir parler, bien sûr, de tout ce qu'on avait vu la dernière fois ou les dernières fois concernant le théâtre. Ici, on va commencer tout d'abord par la structure d'une pièce de théâtre ou bien par la structure d'une comédie. Parce que bon, comme vous savez très bien, le théâtre, il y a de la comédie, il y a de la tragédie. Donc là, هنايا, on va parler spécialement de la comédie. Donc, شنو هي la structure ou البنية ديال une comédie? Comment est structurée une comédie, ou surtout une comédie ديال 19e, ديال 17e siècle, pardon. Alors ici, on va parler de plutôt pas trois choses, mais de deux choses. On va parler des règles, نهضروا على القوانين أو القواعد، وكنهضروا عاوتاني على la structure interne أو البنية الداخلية. Donc نقرا لكم la structure d'une pièce classique et donc le déroulement de l'intrigue doit répondre à des règles précises élaborées tout au long du XVIIe siècle. يعني البنية ديال واحد المسرحية كلاسيكية ديال القرن السابع عشر أو الحبكة المسرحية، لانتريغ هي الحبكة، خاصها تريسبكتي واحد القواعد. الوغ كاينه القاعدة الأولى هي قاعدة ثلاث وحدات أو لا ريغل دي تخوا يونيتي. شنو هما هاد الوحدات هادو؟ عندنا ثلاثة الوحدات و ils sont extrêmement simples. عندنا الوحدة الأولى هي l'unité d'action، يعني وحدة الحدث أو شي حاجة بحال هكا، l'unité d'action. هاد لاكسيون هادي معناته بأنه في التياتر القديم ديال 17 سيكل كيتمحور أو لا بيس كاملة كتمحور على حدث واحد، يعني على اون سول اكسيون. بوتيتر يقدروا يكونوا دوطخ اكسيون، ما هادوك لي زاكسيون الاخرين كيكونوا فرعيين او لا سكوندير، مي كتكون عندنا اكسيون وحده عليها تتمحور القصه كامله. وكما شرحت لكم هنا كاينه اون ديفيرونس ما بينها وما بين لو تياتر الحديث او لو تياتر مودرن او لا مثلا انواع اخرى، مثلا السينما او التلفزيون، فين ممكن تلقاو مثلا مجموعه ديال لي زاكسيون والحبكه كتكون اكثر تعقيدا. يعني كتلقى مثلا اكسيون ديال كيهضروا على لامور و ميم طون كيعالجوا قضيه آه، ديال لا تريستيس، ديال قضيه ديال لورفولينا، قضيه ديال شي حاجه، المهم كيعالجوا بزاف القضايا. ولكن في المسرح القديم، المسرح 17 سيكل او الكلاسيكي، هنا كنعالجوا قضيه واحده. دونك ها هي لا ريغل الاولى، لا ريغل دي 3 يونيتي. اليونيتي الاولى او الوحده الاولى هي الوحده ديال لاكسيون. الوحده الثانيه هي الوحده ديال الزمن، ليونيتي دو طون. الوغ هنايا خاص ضروري المسرحيه ككل ما تعداش 24 ساعه او لا اون جورني، ما تعداش نهار، وذلك لاعتبارات متعدده. منها ان مثلا le temps consacré par le public ne peut pas être ou ne peut pas dépasser les 24 heures. ما يمكنلهمش يديباسيو 24 اور في المشاهده اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك الحبكه ككل خاصها ما تعداش هذا الزمن هذا. كاين عندنا عاوتاني الوحده الثالثه وهي الوحده ديال لو ليو او ديال المكان، واللي هنا خاصها تكون تتمحور او كتدور او كتلعب في مكان واحد. علاش؟ كذلك الاعتبارات ديال الديكور وديال المسائل بحال هكا ما يمكنش ان يشونجيو الديكور كما دابا اكطوالمون. ممكن لانه كاينين اليات ديال شونجمون الديكور، منها مثلا الضوء اللي كيلعب دور كبير مثلا، او لا اليات وحده اخرى او لا انواع وحده اخرى ديال لو تياتر اللي ممكن نشونجيو فيها الديكور. مي في التياتر القديم كنبقاو منحاصرين في واحد الديكور واحد، كنبقاو منحاصرين في واحد لو ليو واحد سورتو، بغض النظر على الديكور كنبقاو منحاصرين في واحد لو ليو واحد. دونك اون ان سو ليو. ولا جينا نغيزوميو هادشي، الا بغينا نديرو واحد التلخيص، شنو غادي نقولو؟ غنقولو بانه المسرح الكلاسيكي
كاين صال واحد القاعده ديال كتسمى لا ريغل دي 3 يونيتي، قاعده 3 وحدات. الوحده الاولى هي الوحده ديال الحدث، الوحده الثانيه هي الوحده ديال الزمن، والوحده الثالثه هي الوحده ديال المكان. وهاد ثلاثه الوحدات كلهم الا لاحظتوا فيهم قاسم مشترك، هو انهم كلهم كيداروا في وحده وحده وحده. يعني لاكسيون كتكون اكسيون وحده. لونيتي دو طون، الزمن خاصو يكون اون سول جورني، نهار واحد. لونيتي دو ليو خاص يكون عندنا ليو واحد، مكان واحد. مزيان. عندنا واحد جوج قواعد وحدين اخرين هما لا فريسومبلونس اي لا بيانسيونس. الوغ لا فريسومبلونس جايه من فريسومبلابل. الا جيتو تشوفوا تقسموها ايتيمولوجيكمون بارلون، دونك كتلقاو بانه كاين فري وكاين سومبل او غوسومبل. يعني اشياء اللي كاينه في الحقيقه ومشابهه للواقع. يعني خاص لو دراماتورج، يعني الانسان اللي كيكتب في المسرحيه، ما يبعدش على المسائل اللي هي واقعيه وكاينه في الواقع، يعني يجيب لنا شي حاجه اللي هي كريديبل. ف لا كريديبيليتي او لا المسائل اللي هي كاينه في الواقع شرط دا ضروري ولا بد منه. وهنا فين كنفرقوا ما بين مثلا لا تراجيدي اللي هو واحد النوع ديال لو تياتر اللي فيه مثلا لا ميثولوجي غريك، لا ميثولوجي رومان. كنهضروا مثلا على دي ديو كوم باغ اكزومبل زوس، كوم Hera ou autre, donc des autres, enfin des, quand on dit Dieu, c'est-à-dire هنا كنقولوا شي حاجه اللي ما كايناش في الواقع. Et quand on dit par exemple, quand on parle de personnages ou là de héros comme Achille par exemple, ou là Hercule, ou là, donc ça sont des personnages qui n'existent pas et qui existaient seulement dans la mythologie. داكشي علاش كاين فرق ما بين la comédie qui tient de la crédibilité et qui tient du réel, et la mythologie qui puise ses sources de tout ce qui est la tragédie qui puise ses sources bien sûr de tout ce qui est mythologique, tout ce qui est voilà hors du commun, extraordinaire, etc. دونك هنا هاد القاعده الثانيه ضروري منها لا فريسومبلونس، يعني خصو يدير لنا شي حاجه اللي هي كاينه في الواقع. ونعطيكم واحد ليكزومبل اخير، هو مثلا في القصه اللي غادي نتكلموا فيها اللي هي لو بورجوا جونتيوم. هنا تنتكلموا على واحد لو بورجوا، ان بورجوا سي كيلكان كي اكزيست. اي دونك هاد لو بورجوا هذا كيبغي يولي ان جونتيوم، سي كيبغي يولي ان نوبل. داكور. دونك كاينه لا نوبليس في الحياه العاديه، كاينه لا بورجوازي في الحياه العاديه، لي بيرسون كاينين. دونك فوالا كاينه اون ريسومبلونس، كاينه لا فريسومبلونس. بيان. كاينه القاعده الثالثه وهي لا بيان سيونس. alors لا بيان سيونس شنو هي؟ هي كاينه فيها واحد لانترديكسيون ديال انه فاش كنكونوا كنلعبوا المسرحيه ما يمكنش انه نغوبريزونطيو في المسرحيه، نمثلوا او نشخصوا في المسرحيه مشاهد ديال الدماء، مثلا دي سين دو سون، او مشاهد ديال الموت او دي سين دو مور. اون بو با لو فير باسكو هنايا الاعتبارات متعدده. هذه سا ديبون دي مور دو ليبوك، اي سا ديبون اوسي de ce qui se faisait à l'époque en fait. هنا كندويو على لو تhéâtre. ولو تhéâtre كان il était destiné seulement à une classe sociale qui est plus ou moins aisée. كنهضروا على les nobles، كنهضروا على la noblesse. La noblesse ils étaient voilà, ils avaient un sens de vie un peu raffiné, un peu très loin de tout ce qui est mort, de tout ce qui est sang, etc. وهنايا pour ne pas heurter, pour ne pas choquer le public، يعني باش ما نشوكيوش داك البوبليك اللي كيشوف كيتفرج فينا، ما خصناش نجسدوا مسائل ديال لو سون ديال لا مور. داكشي علاش كاين واحد الحوايج في لو تياتر اللي سميتهم
لونتراكت مثلا لونتراكت هي راه بحال واحد بحال داكشي اللي قريناه شحال هادي في لوغيسي ديك القضيه ديال ليليبس طومبوريل او ليليبس اون جينيرال بحال اللي كنصوتيو داك لاكسيون ما كندويوش عليها ما كنعطيوش لو ديتاي ديالها كنصوتيوها pas parce qu'il n'est pas important dans le récit, non. Ici, il y a des scènes qui sont extrêmement importantes. Il y a la mort de quelqu'un et cette personne, on doit savoir, on doit dire qu'elle est morte, mais ما خصناش نجسدوا لا مور ديالو وما خصناش نبينوا لو سون. وحاجه واحده اخرى هي انه لو لونغاج puisqu'on parle toujours au noble le langage savoir خصو يكون un petit peu plus ou moins noble. هو en règle générale كيكون un langage courant normal ولكن il tend vers tout ce qui est noble, il tend vers tout ce qui est soutenu او شي حاجه بحال هكا. من بعد كنا شفنا لا ستركتور انترن ولا ستركتور انترن كنا شفنا فيها ليكسبوزيسيون او لا سين ديكسبوزيسيون يعني باش نوضح لكم لا ستركتور انترن شنو هي البنيه الداخليه ديال المسرحيه. يعني هاد المسرحيه الضلوع ديالها الا بغينا نقولوا مناش كتكون عندنا ثلاثه د الحوايج à la différence de ce qui se passe dans tout ce qui est récit par exemple. Le récit fait le récit la narration par exemple فيها خمسه د الحوايج. لو شيما ناراتيف كنا شفنا فيه خمسه ديال العناصر. هنا لا هنا كاينين فيهم غير ثلاثه د العناصر et on peut pas parler de schéma narratif, on peut pas parler de narration. كنهضروش على la narration لاننا le théâtre c'est quelque chose qui se joue normalement, il est destiné à être joué. C'est vrai que نقدروا نقراوه في كتوبه نقدروا نقراو une pièce de théâtre complète في كتاب etc. ما كاينش مشكل ولكن à la base le dramaturge quand il écrit la pièce de théâtre elle est destinée à la base pour être jouée ça تلعب. donc اول حاجه كنلقاوها هي la scène d'exposition وكنت قلت لكم بانه la scène d'exposition c'est quoi? C'est une scène qui doit être d'abord courte même des fois très courte à savoir ما خصهاش تعدى لاكت الاول. وهنا غادي نفتح واحد القوس باش ندوي لكم شي شويه على لا كومبوزيسيون ديال لا بييس دو تياتر. بالنسبه لا بييس دو تياتر كلاسيك كانت كتكومبوزاي سو كومبوزاي دو 5 اكت اون جينيرال دو 5 اكت. حتى بالنسبه لو بورجوا جونتيوم راه كانت في الاول سي فري كانت في الاول دارت غير من 3 اكت ولكن في الاخر راه ولات تغافينات بار موليير اي لا في اي لا مي اون 5 اكت دارها بخمسه ديال لي زاكت. ولاكت الاول هو اللي كتكون فيه هاد لا سين ديكسبوزيسيون. بيان سور كو الاكت فيه دي سين نقدو مثلا نلقاو في لاكت الاول 2 سين 3 سين 5 سين بو امبورط ولكن هاد لاكت الاول او لا سين ديكسبوزيسيون ما خصهاش تعدى لنا لاكت الاول. وشنو هي هاد لا سين ديكسبوزيسيون؟ هي سي ان ديالوج او لا ان مونولوج او لا ان برولوج. الهدف منه هو لا بريزونطاسيون ديال لي بيرسوناج باغ اكزومبل. سي كوم اون سيتوياسيون انيسيال كما قرينا في شيما ناراتيف راه بحال الوضعيه البدئيه سيتوياسيون انيسيال. كنهضروا مع المتلقي لو سبيكتاتور او لو بوبليك وكنقولوا له فوالا هاد الشخصيه فلان الفلانيه راه سميتها وسميتها وهي كتجي لكذا وكذا اكسيتيرا. دونك هنا كنعرفوا بالشخصيات اللي غادي يدخلوا. وكما قلت لكم دونك فيه 3 il y a 3 manières de le faire هاد القضيه ديال لا سين ديكسبوزيسيون. يا اما ممكن نعرفوا بالشخصيات اترافير الشخصيات معناته يكون ديالوج يعني حوار ما بين جوج شخصيات رئيسيه كيتسماو دو بروتاغونيست. شخصيات رئيسيه كيتسماو لي بروتاغونيست. او لا حوار ما بين شخصيه رئيسيه وشخصيه ثانويه كنقولوا بروتاغونيست اي فيغورون حيت الشخصيات الثانويه كيتسماو دي فيغورون. او لا حوار ما بين جوج ديال لي فيغورون جوج شخصيات ثانويه كيدخلوا كيبداو يهضروا بيناتهم وكيبداو يعرفوا لنا بالشخصيات بحال اللي كتلقاو واحد جوج عيالات تيهضروا مع بعضياتهم تيبقاو يقولوا لنا فلان راه سميتو كذا وراه سميتها كذا وراه هي كتجي لكذا وهي كتجي. دونك حنا كناخذوا معلومات على هاد الشخصيه هذه.
بون فوالا، هذه الطريقه الاولى. الطريقه الثانيه هو ان مونولوج. مونولوج في هذه القضيه ديال مونو هي واحد، لوج هي بارلي. مونولوج يعني كيلكان كي بارل ا لوي ميم تو سول. كيدخل واحد لاسين وتيبدا تيتكلم مع الجمهور، اولا كيتكلم بينه وبين نفسه، اولا تينعزل في واحد القنت وتيبدا يتكلم بو امبورت. مي في الكلام ديالو تيبدا تيحكي لنا، اولا تيبدا يعرفنا بشخصيات، اولا نسبيا بالاحداث. حيت الهدف من هاد لا سين ديكسبوزيسيون هو انه تدخل لو سبيكتاتور اولا لو بوبليك، تدخلو لاكسيون، يعني ندخلو ديريكتومون لاكسيون. والحاجه الثالثه هو ان برولوج. Un prologue, tu vois, peut-être quelqu'un qui n'a rien à voir avec les personnages, qui n'est même pas un personnage, وكيدخل وكيتكلم تا هو، وتيعطينا معلومات على كومون دير، على الشخصيات ونسبيا للاحداث اكسيتيرا. دونك هذه هي لا سين ديكسبوزيسيون. وبالنسبه نكملوا مع لا ستركتور انترن ولا البنيه الداخليه من غير لا سين ديكسبوزيسيون. عندنا شنو؟ عندنا لو نو، العقده. وهاد العقده هذه هي الحاجه الاهم، وهي الحاجه اللي كتاخذ الماكسيموم ديال الوقت ديال المسرحيه، لانها كتكون من لاكت الثاني اولا من اون سيغتين سين في لاكت الاول حتى اللاكت الرابع. دونك هادو كلهم دي زاكت دي سين ريزيرفي كو بور لو نو. لو نو بيان سور ولي بيريبيسي اللي كيداروا من بعد. ها لو نو فاش كتكون عندنا واحد العقده ديال المسرحيه، دونك كاين مشكل اكسيتيرا. دونك هذا المشكل هذا كيخلق عليه ان سيغتان نومبر دو بيريفيسي، يعني احداث، تطور احداث اكسيتيرا. وهنا فاش كنهضروا على الاحداث خصنا نوقفوا واحد شي شويه على واحد اللونغاج ديال التياتر، اللي هو لونغاج ولا كيتستعمل ماشي غير في التياتر، ولا دابا في حياتنا العاديه كنستعملوه عادي. كونط اون بارل دان رونفيرسمون بروتال دون سيتوياسيون، مثلا فاش كنشوفوا شي سيتوياسيون، واحد الوضعيه كانت نسبيا عاديه او شبه هادئه، او لا فيها واحد اسي موفمونتي مي با بوكو، وكيجي واحد الشخص او واحد الوضعيه او واحد لا سيتوياسيون كتقلب لنا داك الشيء راسا على عقب، avec un renversement qui dit brutal. Brutal يعني brusque ou là assez fort, on va dire, assez fort. Donc فاش كنلقاو هاد القضيه كنسميوه في لو تياتر، كنسميوه un coup de théâtre. Un coup de théâtre. D'accord? Un coup de théâtre. وكاينين بعض الحوايج اللي عاديين، دي زاكسيون اللي كيداروا اللي هما سورت دو روبونديسمون باش كيرولونسيو لنا الاحداث. وهادو كنا شفناهم حتى في لو ريسي. كنا شفنا واحد نوع ديال الاحداث اللي كي يفون كو روبوندير، يفون كو رولونسي لاكسيون، حيت لاكسيون كتبقى شبه ميته. الانسان غيولي طومبي، لو سبيكتاتور ولا لو بوبليك ولا انسي سويت، يفا طومبي دون لونوي. ها غادي يولي عنده الملل، ما يبغيش يكمل القصه ولا ما يبغيش يكمل المسرحيه. دونك دوكو شنو كيدير لو دراماتورج هنايا؟ كيغولونسي لنا ديك المسرحيه باش كيحاول يعيدها، كيحاول يحيي المسرحيه باش الانسان ما يبقاش ما يصيبوش الملل. داكوغ. دونك هذه هي هذا هو لو نو، هذا هو لو نو. و quand on a beaucoup de péripéties, bien sûr que à ce moment-là l'intrigue devient de plus en plus complexe. وفاش كيكونوا عندنا دي بيريبيسي غا شويه وهذا، الانتريغ الحبكه ديالنا كتكون عاديه، دونك ما كيكونش فيها سيت كومبلكسيتي. بون احنا دوينا دابا على لو نو اللي هو ضلع من الاضلع ديال المسرحيه، او لا parmi la structure interne de la pièce de théâtre. Et on dit jamais pièce théâtrale, hein. Pièce de théâtre. On dit langage théâtral, oui, c'est vrai, mais on peut en aucun cas dire pièce théâtrale, parce que pièce théâtrale, c'est quoi? C'est une erreur, tout simplement. Pièce de théâtre.
Alors, toujours avec la structure interne, on a le dénouement. Le dénouement, il a tout qui est nœud, dénouement. Donc, le dénouement, c'est tout simplement فك العقدة, ou là, quand il n'y a plus de nœud, quand on résout le conflit, ou là, quand la situation redevient normale, هذا هو le dénouement. وهذا le dénouement كيكون عندنا ديما في la partie ou la l'acte 5, le cinquième acte, le dernier. وبالنسبة لا كوميدي عادة كيكون فيها ان دينومون مزيان ان دينومون heureux genre il finit par un mariage et comme l'exemple ici il finit par une reconnaissance يعني كيكون فيها واحد النوع ديال هذا نهاية سعيدة comme pour les contes de fées ou quoi donc يكونوا فيهم واحد النهاية سعيدة à la différence de la tragédie, là où il y a où ça finit par une catastrophe, des fois ça finit par des drames, etc. Donc, il y a une grosse différence. وعندنا في هاد لو دينومون جوج ديال الانواع ديال لو دينومون يا اما لو دينومون à travers une intervention divine يعني إله أو قدرة إلهية أو قدر أو كما كيعيطوا لها سماء أو هادو كلهم مسائل اللي ما بيتش للبشر donc le dénouement s'il s'agit de ça s'il s'agit de ce type d'intervention هنا كنسميوها Zeus X Machina Zeus X Machina شنو معناتها هو la machine de Dieu إلا بغينا نقولوا Zeus هو Dieu Ex Machina à peu près bon enfin la machine ou là l'intervention divine l'intervention de Dieu donc هذا حتى هو من بين اللونغاج تياترال وتا هو خصنا نحفظوه كاين بعض المرات ما كتكونش اون انترفونسيون ديفين كتكون اون انترفونسيون هيومان سيتادير كيما عطيتكم ليكزومبل لوت جور قلت لكم بانه كاين مثلا فرضوا واحد il avait des problèmes à Walloneux, donc il avait des problèmes, il a perdu son argent, il a perdu sa femme, ses enfants, et ainsi de suite, etc. Donc, et il a sombré dans la tristesse et dans la mélancolie, etc. Alors après, qu'est-ce qui s'est passé? Bah, l'homme, il a retranché ses manches, il a commencé à travailler, etc. Donc, Menbed, il a pu vaincre toute cette situation difficile et il a pu quand même, c'est-à-dire rendre sa vie meilleure, à savoir, il a récupéré sa femme, il a récupéré ses enfants. Là, c'est pas l'intervention divine qui était pour cause, c'est plutôt l'intervention humaine. أنا القدر ما عنده en quelque sorte او الالهه او كذا ما عندهم حتى شي دخل في هادشي en quelque sorte mais كاين une intervention humaine c'est l'humain lui-même qui a pris son sort entre ses mains comme on dit et il a fait le nécessaire donc هذا هو en général grosso modo ce qu'on avait vu la dernière fois. J'espère que vous avez compris الشرح بالعربية وبالفرنسية وهذا الشيء و... وابخي نتلاقاو ان شاء الله في درس واحد اخر.